طيب يلا يلا. طيب يلا الحين بيجيبوها الحين. جايين بالطريق. بدي اروح اجيبها انا. جابوها يا ستي، جابوها الحين. بدي اروحها، بدي اروحها تعيش معي، بدي اروحها تعيش معي. لا لا بتعيش. لا لا شو صار؟ كيف دهس؟ احكي. بقى ماشي طاير، اما قامت ماشي على الطرف قام يطيرها واجت على راسي على الحديد هون. امشوا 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 بابا، هد شوي، هد هد هد. نروح على الطار يابا. روح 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 خلص. لا اله الا الله. إن الحمد والنعمة لك والملك. لبيك لا شريك لك لبيك. تكبير، الله أكبر لله الحمد. على اساس انها طلعت ستهن شوي شوي قاعدين انا وابوها واخواتها تعالي يما تعالي اختي انداست وماتت. يوم طلعنا ولا هو حاملينها ودمها بعفر وازيد من نص ساعه. طب انها جت الاسعاف وانقذوها بكت ميته. شو بدي اقول يعني؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شو بدي اقول زيادة عن هيك؟ البنت توفت والله يرحمها. عيد، شو العيد؟ ما عيدت على بنتي. شو العيد؟ دفنت بنتي العيد. اشتريت لها على العيد وما لبستهنش. كستهن دشرتهن راحت في القبر. سلام.